هنا اليوم في بقعة شهدت مظهر من مظاهر الفرح في الإسلام. الجبل الذي أمامنا هو جبل عير، وهو حد المدينة من الجنوب. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه البخاري: المدينة حرم ما بين عير إلى ثور. وجاء في رواية ابن إسحاق في السيرة أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل من شرق جبل عير، شرقي جبل عير، ويسمى طريق الظبي. فهذه البقعة قباء ودخول النبي صلى الله عليه وسلم تعد مظهر من مظاهر الفرح في الإسلام. يقول أنس بن مالك في الحديث الذي رواه الترمذي وابن ماجه وأحمد: لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة أضاء منها كل شيء. ولاحظ قال كل شيء. فدخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة يوم الاثنين، ومكث في قباء على أرجح الأقوال يوم الاثنين والثلاثاء والأربعاء والخميس والجمعة قبل الزوال نزل إلى المدينة. وكان صلى الله عليه وسلم ينزل في دار العزاب. دار العزاب هنا في هذه تحت هذه المئذنة الجنوبية الغربية من قباء، موقع دار الصحابي سعد بن خيثمة كما تشاهدون أمامكم في الصورة، فكان ينام فيها. ثم بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم كان يستقبل الوفود في هذه الجهة. كان دار الصحابي كلثوم بن الهدم سيد هذه المنطقة، فكان يستقبل الوفود في هذه المنطقة. وبنى النبي صلى الله عليه وسلم قباء بيده، فقد وضع أول حجر فيه، ثم قال يا أبا بكر ضع حجر، ثم يا عمر ضع حجر، وتوالى المسلمون يضعون حجر فوق حجر حتى بني المسجد قباء، وهو أول مسجد أسس على التقوى. قال الله تعالى: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. قباء مظهر من مظاهر الفرح في الإسلام. قباء عهد جديد في تاريخ دين الإسلام.